السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمتابعين ديالنا كبار وصغار، مرحبا بكم في القناة ديال بيسومة مصطفى، القناة العائلية المتنوعة. اليوم ان شاء الله عندنا تتمة ديال الحمامة اللي جاب لينا ولدي، غادي نبارطاجيو معكم الاجواء ديالها وكيفاش ولات والامور ديالها. وخليكم مع الفيديو، وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع اصحابكم وديروا like وديروا commentaire زوين، وفضلا ليس امرا. اخواتاتي، السلام عليكم. هانين. المهم، نهار الرابع اليوم ديال الحمامة هي عندنا. المهم، ها هي مسكينه، ها هي الغريب، سميتها الغريب، وها مصطفى. السلام عليكم. انا كنوجد ليها. اليوم إن شاء غتاكل ان شاء الله. الله، باذن الله. انا غنشرح لهم دابا كلشي، انا غنشرح لهم. انتم اخوتي، دابا هي الحمامة كنا كنعطيوها الماء والماكله، ولكن ما كنقابلوش واش كتاكل. يعني كنجيو كنلقاو الماكلة ناقصه وداك الشيء، ولكن حنا بغينا نتاكدوا بانها ولات كتاكل وكتشرب. كنديروا لها العملية اليوم الجمعه، ما عطيتهاش الماكلة من الصباح ولا ما لا والو، باش نتاكد بانها ولات تاكل وتشرب، ومنها نتاكد بان ما غيخرجش لها الماء من الضربه، باش غنعرف بان العملية نجحات 100%. انتم معنا دابا وغتشوفوا هذه العملية اللي غندير، وملي غتاكل وغتشرب ان شاء الله غتعرفوا بان العملية نجحات 100%، لان كانت الماكلة كتخرج ليها. بسم الله، توكلت على الله. ها هي، ها الماكلة غنعطيها ليه انا وليدي زيد. بسم الله، ها الماكلة خوتي، ها هي. يلا سير ولا وليد ما شافش الماكله، نزيدو جيت الماكلة باش يشوفها. نعطيوه الماء، ربما فيه العطش اكثر من الماكله. يلا، بسم الله، بسم الله. حاولي ملكة تبعدي عليه واحد شوية باش ما يخافش، حيت باقي كيخاف. وانتم اخوتي، وقيلا مولف كياكل في الارض، مولف كياكل في الارض وقيلا خوتي، شو ما بغاش هاد ياكل. الربع وقيلا. لا، غندير معاه محاولة أخرى. هاك خويا، نعطي شوية الماكلة في الأرض. باقي مسكين خايف، ما بغاش ياكل. حنا معاك تتاكل. ايوا راه جيعان، لأن من الصباح ما عطيناش ياكل باش نشوفوا واش كياكل ولا لا. كول. مخلوع، خايف مسكين، خايف. قلب لي حنا كيرتو، شوفها كي ولات خاويه. خاوية، ما واكلش. oui. الضريبة مزيانة، ها هي. طبعا. مزيانة، سيرة كتبرا ان شاء الله. ملي غتبرا غنوريها لكم، ولكن دابا الماكلة ما بغاش ياكل. ها هو غياكل ان شاء الله، ها هو شدي لي كياكل، ها هو الحمد كياكل. لله. ها هو الحمد كياكل. لله. ها هو كياكل اخوتي. والله الا فرحت ملي كول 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 اوليدي كول. كول كول كول. كيخاف اخوتي، هو فيه الجوع. ها هو كياكل، ها هو كياكل، الحمد لله. دابا داكشي اللي طرا ليه مسكين علم الله شنو. ها هو كياكل اخوتي، ها هو كياكل. ها هو هذا عجباتو معيلفه. ها هو عجباتو معيلفه. كول كول. بسم كول. الله، بسم الله. حاول كول. تبعدي منه شويه، كيخاف. كول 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 اوليدي كول. غريب. كول، كول، غريب، كول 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 كول. ملي بداك مع دوك الدغيمات راه مزيانين، ياك؟ آه مزيان، ولكن غنساعدو واحد شوية خوتي. هانتوما، غندير ليه هادي هنا قريبه شوية هنا في القنت، ربما يبدا ياكل. عاد من خصو ياكل وغادي يقلب على دابا الماء. تيخاف. تيخاف. ها هو خوتي، ربي ها هو ها هو كياكل. انا ديما كنساعدو، فهمتوني اخوتي؟ لانه هو باغي ياكل، انا عارفه. ها هو كياكل اخوتي، الشيه حولت ليه المعرفة، لان ديما المولوع خصو يكون ذكي. الحمد لله. انا علقت عليه هنا، ما بغاش ياكل، ولكن عرفته خايف. يعني دابا الحيوان هو سبحان الله العظيم، هو راه كيفهمك، ولكن خاصك تتفهمو واش بغا. ملي كتفهم واش بغا كتقرب ليه. بحال دابا دفعت ليه الماكلة ليه، ها هو كياكل اخوتي. ها هو كياكل. كل كل، عرفتي، كل وحيده كنفرح. لا، غياكل غياكل. كل كل. حاولي وليدي. تبعدي عليه كل. شوية الكاميرا. كل كل. حنا نخسروا عليه الماكلة كامله، هادشي اللي كانت عند غلوريا. حنا كاع هادي دابا غنسرحوا ليه الماكلة هنا. كل اللي يدي رزقو، اغناني الله من فضله. ها كول وليدي رزقك، كول كول. زعم زعم، ها هو بدا يزعم، شتيه؟ ها هو بدا يزعم. كول رزقك اخويا، كول، الله اللي عطاك. دابا حنا بغينا الله اللي يبرا. عطاك، الله اللي عطاك. يبرا. كول كول كول. يبرا. كول. بغينا ان شاء يبرا. الله غادي يبرا. باش يمشي عند مولاه. ان شاء الله. دابا خصو مولاه مسكين، عالم الله بيكون راه كيتسنى فيه. خصو ياكل مسكين. ما كاينش السباق دابا ديال الحمام؟ لا، باقي ما كيلعبوش حتى شهر 1. هانتوما اخوتي، احنا طمنا عليه وان شاء الله غنديروا ليه شي حاجة اخرى. حنا ما كرهناش يعوم باش يترخف، ولكن باقي العومان باقي بعيد. علاش؟ لان الضربة باقا جديده، والماكله دابا شتيها واش كدوز ليه ولا كتبقى محبوسه. كاينين شي مسائل مازال غادي نهضروا عليهم ان شاء الله. خاصنا نطمنوا عليها مزيان ونعرفوا بان دابا خصو يشرب شي الماكلة مسكين. ها شي كي كيدير الماكله، شتيه؟ شي كي كيدير اخوتي. المعده. انا ماشي سهلة هاد الضربة اللي فيه مسكين، ولكن الماكلة كانت الله كتخرج ليه سبحانه ان من الله الحمام على ديالها. كل شيء قدير، ان الله على كل شيء قدير. الله قادر باش يرجعو كما كان ويرجع الصحة ديالو مزيانه. يمشي عند مولاي يطمن عليه. ان شاء الله. ان شاء الله، باذن الله. ايوا المهم انا غنخلي الفيديو اخوتي هنا ان شاء الله، ولا كان شي جديد عاوتاني غتوصلوا به ان شاء الله. اخر كلمة مصطفى. انا اخر كلمة عندي هي الشكيليطه، مرحبا وزيد القدام، كل يدي رزقو. ولكن فرحنا. اغناني الله من فضله. الحمد لله حنا كنديروا داكشي اللي قصاه، داكشي اللي صراحة، حنا فرحانين. لا شفنا بعينينا. حتى المتابعين غيكونوا فرحانين ملي غيشوفوه ولا بخير، واكثريه ما غيفرحوا المتابعين. ان شاء الله حتى نطلقوا ويشوفوا نهار مشى عند الطريق، نهار مولاه ان يصح شاء الله ويعوم ونديروا ليه ديك بإذن الله. اللعيبة هذاك الشيء اللي ويمشي كاين. عند مولاه. هذاك الشيء اللي كاين. دابا غنحاولوا نبعدوا منه واحد شوية ونخليوه على هذاك راحته الشيء اللي كاين باش باش ياكل ويشرب. نشوفوه ياكل في خاطرو ويشرب في خاطرو. هذاك الشيء اللي راكم كاين. نتوما عارفين دابا مع التصوار وداك الشيء ضروري الحمامة المهم كتكون طمنا عليه باني هو المهم حنا واخا ديك طمنا. الماكلة باقا ما باقا كتدوز هذاك عوجه. الشيء اللي كاين. ما كدوش الماكله، عنده كدوز عوجه مازال مسكين. اجي رجعي اللور هنا، رجعي اللور مليكه. ها انتم اخوتي، راه ولا ياكل، شتيه؟ الحمد لله. شتيه؟ خايف مسكين، خايف حيت تلقى مولاه ما كيكونش حداهم. كاين شي مواليع كيكونوا بعادين من الحمام وداك الشيء. ها هو ولا كياكل دابا مزيان. ها انتم الحمد اخوتي. لله بخير. ها هو كياكل. ها ملي كيشوفني قربت ليه التليفون ها انتم اخوتي، ها سير كول. وانا غنشدو لكم اللقطة ملي دابا غادي ياكل، ضروري غيبغي يشرب ان شاء الله. ها هو كياكل اخوتي. الحمد لله، هذا فضل من فضل الله. بقى فيك مليكة ياك؟ بقى فيا انا النهار الاول شفت الماكلة كتهود لي مسكين من كرشه. دابا تهنيتي، دابا ما بقيتيش، دابا ولا عاجبك. صافي. دابا. دابا الحمد لله المعدة راه تجمعات لي. ها هو كياكل تبارك الله، شفتوه وغياكل، غيجي يشرب ان شاء الله. باغي سمحوا لي طولت عليكم الفيديو، ولكن حيت باغي نشد هذيك اللقطة اللي غيشرب ان شاء الله باش نطمن مزيان عليه. ها هو ان شاء الله هو غيجي يشرب. ها هو زيد زيد، نخليه ياكل. انا بعدت عليه اخوتي شوية باش ياكل فراحته، فهمتيني اخوتي؟ حيت الا قربتي حداه وداكشي كي شوية كيخاف، باقي كيخاف مسكين. يلا الغريب، يلا شرب شرب شرب، يلا توكل على الله. ما تشدوا واقيلا. اجي خديجة ندخلوا، اجي خديجة، اجي ندخلوا، اجي اجي خديجه. يلا شرب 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 شرب. كتزومي لي. حتى كيبغي يقرب الموقع. زومي لي بهذيك اللي وراتك خديجه. زومي لي بهذيك. انا بحال باغي يشرب الماء يا خالد، شوف ماما كضحك. يلا توكل على الله، توكل على الله، زيد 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 زيد. ها مزيان مزيان. على دابا شربوا. اه شرب. شرب. اه. يا خوتي ما بغاش يشرب، حتى شاف الفرمليه، حتى شاف الفرمليه. راه خلعتي. شرب. اش قلت لك؟ خصنا ندرقوا على هذا المريض خوتي، حتى شاف زوميت الفرملية. عليه تا شافو. ياك شافوه ملي شرب. اه. ايوا دابا انا الطبيب غيجي يشوف واش الماء داز ليه ولا لا. الحمد لله شرب، هانتوما شفتوه. وهنا خوتي كتبقى النهاية ديال هذه الحلقة، إن شاء الله إلى حلقة مقبلة إن شاء الله، والله يحفظكم. الحمد لله. وتبارك الله لا، وشرب. عليكم. وحنا اللي كاينه راه كنبارطاجيوها معكم، وما كاين مرحبا وزيد القدام، اغناني الله من فضله، كل يدي رزقه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وشكرا.